يا صباح الخير عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. اللي ما يعرفنيش لاول مره بيشاهد قناتي، انا اسمي رونا. اهلا بيكم. والنهارده ان شاء الله هنعمل وصفه جميله قوي احتاروا فيها كل الشيفات. يا ترى هي هنعملها الوجبه دي على الفطار ولا في الغداء وفي العشاء؟ وهي في الحقيقه تنفع لكل وقت، ومغذيه جدا ومفيده وفي منتهى الجمال. مش قادره اقول لكم على ريحتها ولا طعمها. يلا بينا بقى نبدا على طول. احنا هنجيب بطاطسايه واتنين بصله، 3 طماطمات، و6 بيضات، وواحد فلفل رومي. المكونات دي متوفره في كل بيت موجوده. هنبدا بالاول بتقطيع البطاطس. هنقطعها قطع صغيره عشان هنسلقها بالشكل ده. اللي لسه ما اشتركش في القناه يا بنات، بالله عليكم يروح يشترك ويعمل لايك ويشير الفيديو عشان الوصفه دي توصل لكل الناس. زي ما انتوا شايفين اهوت. انا شايفاكي اللي لسه ما اشتركتيش، الله يبارك لك ويبارك لك في صحتك يا رب ويرزقك. روحي يلا اعملي اشتراك في القناه واعملي لايك وشير للفيديو على ما اقطع البطاطس. اديني دلوقتي قطعت البطاطس. هنبتدي دلوقتي نقطع البصل برضو قطع صغيره بالشكل دوت. ادي البصل الاولى، البصله التانية هقطعها برضو قطع صغيره. دلوقتي هنبدأ نقطع الطماطم طرنشات برضو. هنقطعها طرنشات مش قطع صغيرة ولا حاجة، هنقطعها طرنشات. الفلفل برضو الرومي هنبتدي نقطعها حلقات بالشكل ده. وبالنسبة للخضروات يعني جزء صغير كده من الخضروات، الكزبرة والشبت والبقدونس هنقطعها قطع صغيرة تدي طعم وريحة جميلة قوي. دلوقتي هنسلق البطاطس، وفي طاسة تانية على جنب هنحط شوية زيت صغيرين بالشكل ده. وهنبدأ نشوح الطماطم، هنديها تشويحة صغيرة كده على كل جنب، حاجة بسيطة قوي يعني وبسرعة على طول أقل من دقيقة بالشكل دوت. بالله عليكم يا جماعة اللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك. حبايب قلبي ربنا يبارك لكم يا رب. دلوقتي هنبدأ نقلب البطاطس على الطماطم على الناحية التانية، نشوحها تشويحة بسرعة. تمام. بعد ما شوحت الجزء الاولاني هبدا اشوح بقيه الكميه بالشكل ده برضو بسرعه جدا. ما تستنيش عليها كتير يا بنات، يعني هي الطماطم مش محتاجه، بس احنا هنديها تشويحه بسيطه. دلوقتي هنبدا ننزل بالبصل برضو، هندبله برضو كده حاجه بسيطه ونشيله. ونفس القصه بالنسبه للفلفل الرومي، لو انت محتاجاها مشطشطه زودي فلفل حامي. دلوقتي البطاطس اتسلقت، انا دلوقتي بهرسها كويس قوي عشان ما تبقاش فيها قطع جامده. ودلوقتي هنزل بيها بالبصل اللي احنا شوحناه، واقلب المكونات دي كويس قوي مع بعض بالشكل الجميل ده. مش قادره اقول لكم بقى ريحه البصل والبطاطس مع بعض، الريحه حلوه قوي. دلوقتي هنبدا ننزل عليهم بالمكونات. حطي الملح اللي انت محتاجاه، انا حطيت معلقه ونص تقريبا ملح. وهبدا كمان انزل بالفلفل الاسمر بالشكل ده، وهحط عليهم كمان معلقه كزبره ناشفه بالشكل ده. وهنزل كمان بمعلقتين بيكنج باودر عشان تخلي الوصفه معايا او الوجبه معايا هشه، ما تبقاش مكبوسه. تمام، فتبقى هشه معايا وخفيفه بالشكل ده. معلقتين بيكنج باودر. وهبدا دلوقتي اقلب المكونات دي كلها كده كويس قوي مع بعض. طالما انت وصلتي معايا في الفيديو لحد هنا يبقى لازم تكوني اشتركتي في القناه. اوعي تكوني ما اشتركتيش ولا عملتي لايك، هزعل منك. تمام. دلوقتي هبدا احط البيض، هخلي البيض اخدشه على جنب كده لوحده. تمام. وهحط عليه رشه ملح بسيطه ورشه فلفل، وهبدا اضربه كويس قوي البيض بالشكل ده. وهنزل على البطاطس المهروسه والبصل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهبتدي اقلب بالراحه كده علشان مفيش حاجه تقع مني بالشكل ده، لحد ما اتاكد ان البيض والبطاطس كلهم بقوا يعني اتعجنوا كويس مع بعض، اتقلبوا كويس وبقوا متماسكين بالشكل ده.
تمام. دلوقتي هبدأ انزل عليهم الخضروات اللي انا قطعتها، الخضروات، وهقلب بالراحه، هقلب بالراحه كويس قوي. تمام. وبعد ما اتاكد انه خلاص الدنيا تمام كده، قلبتهم كويس قوي، هجيب البايركس او اي صينيه انت هتعملي فيها، وهحط شرايح الطماطم هي اول حاجه. ليه؟ علشان ما الوصفه بتاعتي ما تلزقش في الصينيه او في الحاجه اللي هشتغل فيها. وبعد كده هحط قطع الفلفل اللي برضو تم تشويحها، وبعد كده هبقى هنزل بالوصفه بتاعتي بقى، البيض والبطاطس والبصل بالشكل ده. هنا حطيت انا فلفل حامي عشان انا بحب الشطه، وهنزل بالشكل ده كده. اتاكد ان الكميه متوزعه كويس قوي في البايركس. وزعتها بالمعلقه كويس، سويتها كده. وكان عندي شويه جبنه رومي متبقيين، انا اسفه، جبنه موتزاريلا جبنه موتزاريلا، وزعتهم كده شويه على الوش، بيخلوا شكلها جميل قوي، بيخلي الوش يحمر كده، يبقى شكله جميل. وهحطها بعد كده في الفرن لمده نص ساعه على نار متوسطه، نص ساعه بالشكل ده كده. وهتطلع بعد كده تبقى شكلها جميل قوي. مش قادره اقول لكم على الريحه، وطعمها تحفه قوي يا بنات. الله يبارك لكم، وتاكدوا ان انتوا اشتركتوا في القناه وعملتوا شير للفيديو. ربنا يخليكم يا رب، ويوسع رزقكم ويبارك لكم في ولادكم. واشوفكم ان شاء الله في وصفه تانية. شكرا لكم يا بنات.